السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. تقريبا جميع الشعب العلمية خاصة بخومييغ باك سيونس مات إي بخومييغ باك سيونس إكسبيرمونتال. دونك في هاد لا فيديو الله يرضي عليكم غادي تشوفوا معايا الله يرضي عليكم واحد دو كيسيون ou bien un exercice sur la logique. غادي نشوفوا كيفاش نديروا ليه الكوريكسيون. هاد لي كيسيون هادو اللي كاين في هاد ليكزارسيس تيكونوا parmi les questions qui se posent souvent au contrôle. دونك غادي تتبعوا معايا الله يرضي عليكم باش نديروا الكوريكسيون. غادي ناخذوا البروميير كيسيون. montrer que quel que soit x et y appartient à r au carré, x différent de 0 et y différent implique voilà d'expressions différentes de 2. Donc, on trouve implication, on trouve un différent, l'autre côté différent, on a le contraposé directement. D'accord? Donc, je vais dire la réponse. Voilà, donc, on a l'autre question là. On raisonne par contraposé. Très bien. Donc, montrons que. Donc, باش montrer هذه صحيحة خاصني نبين أن الكونترابوزي ديالها صحيح. الكونترابوزي ديال هذه هو تندير لا نيغاسيون ديال هذه. Ça veut dire racine de x au carré plus 1 plus racine de y au carré plus 1 égale à 2. Ça implique quoi? Ça implique que la négation de l'ADI. Et la négation de l'ADI, c'est quoi? C'est x égale à 0 et on va dire y égale 0. D'accord? La négation de l'or est y. On صحيح. إذا إلا بينت هاد لامبليكاسيون اللي هي الكونترابوزي ديال هذا، إلا بينت هاد لامبليكاسيون صحيحة راني جاوبت على الكيسيون. هنا ملي تنبغي نبين واحد لامبليكاسيون نقدر ننطلق من هنا باش نوصل لهنايا. داكوغ؟ فوالا غادي ننطلقوا من هنايا. دونك عندنا غاسين ديال اكس او كاري بلس 1 بلس غاسين ديال y او كاري بلس 1. حنا غالبا الله يرضي عليكم ملي تتكون عندنا شي ايغاليتي هنا وعندنا امبليكاسيون في لوطر كوتي كاين عندنا اي، في الغالب هنا تنحاولوا نفكروا في ايدونتيتي ريماركابل. لا بليبار ديال لي كيسيون اللي تتكون بحال هادي، مي هنا ايدونتيتي ريماركابل ما غاديش تبان لينا. هنا غادي نستعملوا واحد لاسيوس وردوا لي الله يرضي عليكم. غنشد هاد دو نحولها لجهه الاخرى. داكوغ؟ هذه الخطوه الاولى plus racine y au carré plus 1 moins 2 égale 0. Après هاد moins 2 غنفرقها، نقدر نكتبها هي moins 1 moins 1. واحد moins 1 نقرب عند هادي و moins 1 نخليها حدا هادي. دونك اش غتولي عندي؟ racine ديال x au carré plus 1 moins 1. D'accord? Plus racine ديال y au carré plus 1 moins 1 égale 0. هاد l'expression كلها il est positive. x au carré plus 1 moins 1 plus racine ديال y au carré plus 1 moins 1 égale 0. انا غير بغيت ندير هنا لي بارونتيز باش يبان ليا هنايا. نقدر هنايا نقول لكم ان هادو بجوجهم سون بوزيتيف. علاش؟ لانه حنايا دونك عندي نقدر ندير لا جوستيفيكاسيون هادي. عندنا x au carré فوالا كار، نقدر نكتبها هنايا كار. عندنا x au carré il est déjà positif. داكوغ؟ وملي غادي ناخد x au carré نضيف ليها 1، الجهة الأخرى غادي نضيف 1. أيضا ملي ندخل غاسين هنا تولي عندي غاسين ديال x au carré plus 1 سيبيغال غاسين 1 اللي هي 1. Ça implique que racine x au carré plus 1 moins 1. Voilà. هادي جوستيفيت علاش هادشي بوزيتيف. دو ميم فاصون بالنسبة لهادي. داكوغ؟ اي اون ا اوسي الغاسين ديال بنفس الطريقة، يعني بنفس هاد الديمونستراسيون
racine ديال y au carré plus 1 moins 1 il est supérieur ou égal à 0. دونك شو ولا تيبان عندي هنايا؟ ولا تبان عندي هاد ليكسبرسيون هي بوزيتيف وهاد ليكسبرسيون بوزيتيف. حنا عندنا واحد القاعده كنوظفوها في لي زيكزارسيس. شنو هي هاد القاعده؟ هو انا بصفه عامه ملي تيكون عندي بصفه عامه تكون عندي a بلس b كتساوي 0 وانا عارف a راه بوزيتيف وعارف b راه بوزيتيف، هاد ليكواسيون تنقدروا نحلوها بهاد الشكل هذا. حيت لا سوم ديال دو نوم بوزيتيف كيساوي 0 لا سول بوسيبيليتي هو ان a خاصها تساوي 0 اي هاد b حتى هي تساوي 0 الا كنت عارف انهم بجوج بوزيتيف. حيت ما كاينش شي دو نومبر اللي غادي يكون لا سوم ديالهم دو نومبر بوزيتيف اللي غادي يكون لا سوم ديالو 0 من غير 0 0. داكوغ دونك خاص ا ضروري تساوي 0 حتى هاد بي تساوي 0. دونك هاد القاعده نوظفها هنايا. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ هذا بوزيتيف هاد لو تيرم بوزيتيف دونك هذا راه هو ا وهذا هو بي. دونك شنو نجي نكتب؟ نكتب هادشي كيساوي 0. داكوغ اي هادشي كيساوي 0. Ça implique que racine de x au carré plus 1 égale à 1 et racine de y au carré plus 1 égale à 1. Ça implique هنا غادي نرفع au carré هادشي كامل تبقى لي x au carré plus 1 égale à 1 au carré سي 1. عاوتاني نرفع هادشي كامل au carré وهادشي au carré تبقى لي y au carré plus 1 égale à 1. نحولو للجهة الأخرى تولي x au carré égale à 1 moins 1 c'est 0. De même façon, y au carré, 1 égale à 1 moins 1 c'est 0. X au carré égale 0, ça veut dire que x égale 0. Y au carré égale 0, ça veut dire y égale 0. وبالتالي تنكون وصلت لوتر كوتي. كنجي هنا نكتب دونك جاوبنا بالكونترابوزي انه فوالا راه الكيسيون دابا جاوبنا عليها. دابا غادي نكتب دونك كيل كو سوا اكس. نكتب هداك الشيء اللي عندي في لا كيسيون اللي عطوني في لا كيسيون. كيل كو سوا اكس y appartient à R au carré, x différent de 0 ou y différent de 0, ça implique que racine de x au carré plus 1 plus racine de y au carré plus 1 différent aussi de 0. Et c'est fini pour la première question. Maintenant, je passe à la deuxième question. Soit Q appartient à R, on pose Sn que tu sais 1 plus Q au carré jusqu'à Q à la puissance 1. On a Q à la puissance 3 plus Q à la puissance 4 jusqu'à Q à la puissance 1 tel que N appartient à N. On suppose Q égale à 1. Calculer Sn en fonction de N. Donc, première question. 2A. On a Sn. فوالا نبدا باش ما نضيعش الوقت. سي ولا ديريكتومون نكتبو هذا اس ان ما نزربوش 1 plus q au carré plus des points t donc jusqu'à q à 1. donc si n égale à 1 alors quoi? alors Sn شنو تساوي؟ فيما لقيت q نعوضها بواحد تولي واحد زائد واحد زائد واحد à la puissance 2 c'est quoi? c'est 1 plus jusqu'à 1 à la puissance n. 1 à la puissance n c'est aussi c'est 1. donc حيت واحد à la puissance n'importe quel nombre c'est 1. donc كاع لي تيرم في هاد الحالة كلهم غادي يكونوا فيهم 1. هنا شحال عندنا ديال لي تيرم هنايا؟ باش نعرف العدد ديال لي تيرم كاين عندنا واحد الطريقة نديروها. شوفوا الله يرضي عليك. هنا راه عندنا q à la puissance 1 وهنا راه بحال عندنا q à la puissance 0. d'accord donc من q à la puissance 0 jusqu'à q à la puissance 1. الا بغيت نعرف شحال ديال لي تيرم شنو تندير؟ كناخذ هاد الانديس هذا داكوغ ونقص منه هاد 0 ونزيد واحد. هذه قاعده وغادي تشوفوها ان شاء الله في الدرس ديال لي سويت اللي غادي تشوفوها هاد السنه هادي. دونك بغيت نعرف شحال ديال لي تيرم عندي هنايا. نعطي غير واحد ليكزومبل. تخيلوا مثلا عندنا غير حتى لهنايا مثلا نشوف هاد القاعده والصحيحه. شنو درت؟ كنا خدينا هاد ليكسبوزون الاخر ناقص الاول زائد واحد. دونك هنا في هاد الحال درت ان موان 0 بلس 1 تكون النتيجه هي ان بلس 1. داكوغ غادي نطبقوها هنايا. نشوفوا واش هنايا الا خدينا غير هاد لي 3 تاعم هنا 3 تاعم باينين ياك. نتاكدوا نشوفوا واش نلقاو 3. غنشد هاد 2
moins هنا راه بحال عندنا q à la puissance 0 غتولي 2 moins 0 سي 2 plus 1 سي 3 اي اصلا عندنا حنا 3 تاعهم داكوغ فوالا دونك هذاك الشيء اللي قلت انا راه الي فري n moins 0 plus 1 دونك شحال غيكون عندنا ديال لي غتكون عندنا 1 plus 1 طير وفي هذه الحاله دو في هذه الحاله اس ان شنو غادي تساوي الا عرفت انه عندي تخيلوا كون كان عندنا مثلا 3 طير 1 بلس 1 بلس 1 نشدو 1 نضربها في 3 سي 3 الا عندنا 4 طير كنشدو هذاك العدد اللي تيتكرر نضربوه في 4 الا عندنا 5 طير هذاك العدد اللي تيتكرر نضربوه في 5 هنا العدد اللي تيتكرر هو 1 مضروب فاش شحال مره تيتكرر هذا il se répète 1 plus 1 fois donc غندير 1 fois 1 plus 1 و فوالا الريزولطا هنايا سي ان بلس ان لأن واحد في أي إكسبرسيون ولا في أي عدد تيساوي العدد نفسه دونك اس ان راه تساوي في هاد الحالة ان بلس ان داكوغ ندوز لكيسيون دو بي شنو عندي في الكيسيون دو بي on suppose q différent de 1 مونطخي هادي هنا نستعملو ريكيرونس en raison par récurrence. D'accord voilà, donc, je vais dire pour n égale 0 يعني أصغر عنصر كاين هنا في n هو 0 نبداو بالinitialisation pour n égale 0 on a s0 نمشي ل s0 s0 نجي هنايا نعوض n بزيرو و n اللي عندي هنا بزيرو تولي عندي q على بويسون 0 شحال q على بويسون 0 هي 1 دونك غنكون يلا عندي هاد لو تيرم هذا اذا s0 تساوي 1 لأنه قلنا هاد 1 في الحقيقة راه هو q على بويسونس 0 داكوغ تخيلوا كون كانت عندي s2 هنا بغيت نحسب s2 غنمشي ل n نعوضها هنا ب 2 هنا ب 2 تولي عندي q على بويسونس 2 بمعنى أن ناخد هاد لي 3 تاعهم خصني نحسبهم هادي هي S2 إلا كانت عندي مثلا S1 يعني أنا نعوضها ب 1 تولي عندي Q على بويسونس 1 بمعنى نجي نحسب غير هاد S1 تكون هي هاد لي دو تاعهم إكسيتيرا داكوغ دونك S0 معندناش فيها مشكل دونك سي 1 فوالا نمشي نحسب هاد لوطخ كوتي عندي Q على بويسونس 0 بلس 1 موان 1 سور Q موان 1 هادي تولي هي q moins 1 sur q moins 1 l'expression على نفسها دونك غتكون سي 1 دو s0 شنو تتساوي راه تساوي q على بويسونس 0 بلس 1 moins 1 sur q moins 1 ce qui est vrai d'accord اذا ما عندناش اشكال هنايا ندوزو ليغيديتي وديما الانيسياليزاسيون ما فيهاش اشكال ليغيديتي هي اللي فيها شويه الخدمه l'hérédité دونك هنايا بلا ما نكتبو هاد l'hérédité داكوغ راه معروفه دونك شنو نجي ندير سوا n appartient كنفيكسي n في هاد لونسومبل كنجي نسيبوزي داكشي اللي عندي في لا كيسيون اون سيبوز que Sn شنو تتساوي هي q à la puissance 1 plus 1 moins 1 sur q moins 1 et on montre فيما نلقى n نعوض ب 1 plus 1 تولي عندنا s 1 plus 1 égale هنا تولي q à la puissance 1 plus 1 plus 1 c'est 1 plus 2 moins 1 sur q moins 1 غادي ننطلق من هنا عندي Sn plus 1 égale quoi كنرجع لا ديفينيسيون لي دوني اللي عطاوني Sn ها هي فين هي نمشي لهاد Sn نحسب Sn plus 1 الا بغيت نحسب Sn plus 1 انطلاقا من هنايا نمشي ل n نعوضها هنا ب 1 plus 1 وهاد n نعوضها ب 1 plus 1 شنو يولي عندي 1 plus q plus q plus jusqu'à q à la puissance n plus 1 d'accord ابخي باش نوظف هاد ليبوتيز هادي كنسموها ليبوتيز دو ريكيرونس هداكشي اللي كنسيبوزي هنايا هذا كيولي معطيات نقدر نستعملها هنا وفي الغالب تنستعملوها
وكنسموها ايضا ليبوتيز دو ريكورونس. هادشي اللي سيبوزيت هنايا باش نوظفو هنايا. نقدر هنايا هاد ليكسبرسيون هاد لو ديرنيير تيرم او لافون ديرنيير تيرم اللي قبل من هذا شنو غيكون هنا؟ قبل من كيو على بيسونس ان بلس 1 تكون كيو على بيسونس ان. داكوغ، دونك نقدر نجي نكتب ان نخليها في بلاصتها، كيو نخليها في بلاصتها، كيو او كار نخليها في بلاصتها، بلس دي بوانتي، وغادي نكتب هذاك لو تيرم اللي قبل من هذا غيكون هو كيو على بيسونس ان، وهذا لو تيرم نخلوه اللي هو كيو على بيسونس ان بلس 1. هادشي كامل نقدر نعوضو لأن هادشي كامل هو اس ان اللي هي هادي. داكوغ، و ابخي هاد اس ان نقدر نعوضو بهادشي اللي عندي هنا في ليبوتيز بلس كيو على بيسونس ان بلس 1. داكوغ، غادي نكمل هنايا. فوالا، دونك شنو اللي عندي دابا هنايا؟ اس ان غادي نعوضوها، ها هي اس ان شنو عندي. دونك شنو نجي نكتب؟ فوالا voilà, q à la puissance 1 plus 1 moins 1 sur q moins 1 plus ونكتب هاد q à la puissance 1 plus 1. هنا tu dois justifier، يعني هنا entre parenthèses شنو تجي تكتب؟ d'après l'hypothèse de récurrence، يعني تجي تكتب هنا car d'après، ولا نجي نكتب غير d'après l'hypothèse de récurrence، يعني تنجوستيفي علاش هاد اس ان عوضت بهادي، لانه عندي راه سيبوزيتا هنايا. ها هي اس ان كتساوي هاد ليكسبرسيون، كتولي هادشي اللي سيبوزيتي راه كيولي معطى تقدر توظفوه هنايا، وفي الغالب تنوظفوه. ابخي غندير توحيد المقام اون ريديو او ميم دينوميناتور. دونك شنو يولي عندي هنايا؟ كيو موان زاد بقى لتحت، هنا تولي عندنا كيو على بيسونس ان بلس ان موان زان، لانه هادشي كامل نضربو في لو ان اللي عندي هنايا، دونك يبقى نفسو، بلس هاد كيو على بيسونس ان بلس ان نضرب في هاد الدينوميناتور، تولي كيو على بيسونس ان بلس ان فاكتور كيو موان زان. تري بيان. par la suite شنو نقدر ندير هنايا؟ انا نحاول نديفلوبي، نلقى كيو على بيسونس ان بلس ان موان ان بلس كيو، هادي ملي نضربها في كيو هنا راه بحال عندنا كيو على بيسونس ان تجمع مع ان بلس ان تولي كيو على بيسونس ان بلس 2، وهاد البويسونس ملي نضربو في موان ان تولي موان هاديك البويسونس اللي هي موان كيو على بيسونس ان بلس ان. تري بيان. ابخي شنو غادي يولي عندي؟ هاد البويسونس غادي تمشي مع هادي، هادو سو سون دو تيرم اوبوزي. دونك شي يبقى ليا هنايا كيو موان ان، والفوق شتولي عندي كيو على بيسونس ان بلس 2. نغيرو الترتيب، اون فا شونجي لوردر، غتولي عندي موان ان، وراه ديال ليكسبرسيون اللي كنت باغي نوصل ليها هي هادي. on montre que S1 plus 1 كتساوي هاد ليكسبرسيون هادي راه هي هادي، و تنكونو جاوبنا. دونك اون فوا تنوصل هاد ليطاب تنجي في الاخر تنكتب دونك d'après le principe de récurrence on a، و تنكتب هذاك الشيء اللي عندي في لا كيسيون، يعني تنكتب كيلكو سوا ان ابارتير ان اس ان كتساوي هاد ليكسبرسيون، و تنكون ساليت لا ريبونس ديالي. Chers élèves, j'espère que vous allez bien et que vous allez suivre donc ce que j'ai fait avec vous dans cette vidéo. Et voilà, donc c'est terminé par cette séance. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.